السلام عليكم. في البداية أبي أرحب فيكم في عالم الواقع، لأن للأسف بعض المشاهير يعيشون الناس والمتابعين في عالم الخيال والرفاهية والحياة الجميلة فقط بالسوشيال ميديا، لكن من وراء الكواليس بلاوي الله لا يوريكم. لكن الواحد يقول يا رب لك الحمد، عايشين في بساطة وصراحة نشعر في جنة الدنيا. وكما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه في بيته معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. يعني هذه الدنيا كلها الهدف منها أن نعيش بسلام وأمان والأمن النفسي بعيدا عن المظاهر اللي قاعد نشوفها عند المشاهير، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. لكن في بعض القصص لابد أنك تسمعها وتعرف إيش صاير. هذه قصة حصلت في 2017. وصل بلاغ لرجال الأمن في الكويت من امرأة قاعد تبكي، ساكنة في منطقة عندنا اسمها مبارك الكبير القصور، تبكي وحالتها حالة الحقوا علي وكذا. ايش فيك؟ قالت أنا مرة وحيدة وما عندي إلا هالبنت، وبنتي طاحت علي ما أدري ما قامت تحرك. على طول طلبوا لها إسعاف وتوجهوا لها دوريات النجدة. الإسعاف وصلت قبل النجدة، دخلوا المسعفين البيت، وين البنت وين؟ ولا طايحة تحت السلم. ولا هالبنت المسكينة عمرها 5 سنوات، مواليد 2012، والحدث صار في 2017. يفحصونه، يحاولون يسووا لها نبض كذا ما في نبض أبدا، وما في يعني مجال أن ترجع لها الروح. خلاص ماتت البنت. الأم قعدت تلطم وتبكي وكذا. الله يخليكم شيلوها ودوها المستشفى، يمكن يقدرون يساعدونها، يمكن تحتاج تنفس اصطناعي، ممكن صعق الكهربائي. تعرفون قلب الأم يعني عالم ثاني، مستحيل أنك تقدر تقنعها أن بنتها ماتت وما عندها إلا هالبنت، واتضح أن هالمرة هذه مطلقة وعايشة بروحها، يعني ما عندها غير رب العالمين ثم هالبنت هذه هي حياتها كلها. قعدت تبكي وكذا ويهدون فيها لين وصلوا رجال الأمن يا بنت الحلال وكذا، وجابوا لها الشرطة النسائية وتعاملت معاها وكذا وتحضن فيها، قولي لا إله إلا الله، اتصلي على أحد من أهلك. قالوا لها لكن تعرفين هذه إجراءات، احنا راح ننقل البنت عن طريق طبعا الأدلة الجنائية يودونها الطب الشرعي، لكن انت كذلك يعني لين تهدى أمورك يا ريت تجينا المخفر علشان نبي ناخذ أقوالك، شلون طاحت البنت من السلم وكذا. قالت مو مشكلة أنا أجيكم. الأدلة الجنائية أخذوا الطفلة وودوها على طول للطب الشرعي. في ملاحظات غريبة، لكن تعرفون دائما الأدلة الجنائية ما يقدر يقول لك على طول أول ما يشوف الجثة، لأن دائما المظهر خداع، ما يقدر يقول لك إن هذه حصل معاها كذا كذا إلا لما تروح فعلا إلى إدارة اسمها إدارة الطب الشرعي، الإدارة المختصة في تشريح الجثة وأخذ التحاليل منها ومعرفة شنو اللي حصل مع البنت ليش طاحت من السلم، هل أحد دفعها مثلا، هل البنت داخت مثلا وطاحت، هل البنت كانت ماكلة شيء شاربة شيء. هذه الأمور لازم يتثبت قبل لا يتم دفن أي شخص. الموضوع ما هو فوضى. وبالفعل حطوا البنت في إدارة الطب الشرعي إلى أن يظهر التقرير. اليوم الثاني استدعوا الأم، تفضلي ويانا حياك وكذا، شلون طاحت البنت؟ قالت بنتي كانت تلعب على السلم الداخلي للبيت،
وعلى طول يعني ظهر زلت رجلها كذا وطاحت، يعني تكركبت البنت من فوق ليه طاحت الأرض وما في أي نفس. أنا جيتها وحاولت وكذا، قالوا أوكي وين أبو البنت؟ قالت أنا مطلقة وأبو البنت تاركها ما يدري عنها وكذا من زمان، وعشان الخلاف اللي بيني وبينها ما تواصل ويانا من زمان. المهم والأم للحين تبكي ووضع. فرجال الأمن دائما يعني يحسبون حساب هالموقف هذا، فما يضغطون كثير على المرأة، يقولون ما في مشكلة بس ضروري أنك ما تغادرين الكويت، وأن أي وقت نتصل عليك تحضرين عندنا تحقيق. قالت ما في مشكلة. والجثة نبي ناخذها ندفنها؟ قال لا، الجثة موجودة في الطب الشرعي إلى أن ينتهي تقرير الطب الشرعي إن شاء الله نقول لكم تعالوا خذوا البنت وادفنوها وكذا. قالت ما في مشكلة. راحت الأم، قعدوا رجال الأمن يتابعون الطب الشرعي. الطب الشرعي في بداية الموضوع كان له ملاحظات، لكن طلب من رجال المباحث والرجال الأمن اللي ماسكين القضية وتحقيقهم مع البنت إن ما يتركونها يعني تغادر أو كذا، تكون تحت النظر يعني لين يتأكدون من بعض الشكوك. قالوا ما في مشكلة. فعلا بعد يومين ولا الكارثة الكبرى، التقرير اللي أرسلوه الطب الشرعي إلى رجال المباحث اللي ماسكين القضية، قالوا يبا السلم بريء، لا البنت طاحت من سلم ولا شيء، الموضوع فيه اعتداء بالضرب. شلون؟ قالوا لا، البنت فيها آثار اعتداء بالضرب قديم، يعني ما كان في نفس اليوم اللي حصلت فيه الواقعة. الأمر الثاني، فعلا في آثار حصلت بنفس اليوم، آثار أخرى. هذه المصيبة الكبرى أن البنت فيها آثار حروق، وتبين أن هالحروق هذه من السجائر. منو الشخص هذا اللي مطفي السجاير بجسد هالبنت الطفلة الصغيرة هذه؟ قال لا لا لا، الموضوع ما هو موضوع بنت سقطت من سلم. استدعوا الأم جاية على فالها على بالها أنه شنو، يقول خلاص باخذ بنتك وادفنيها وكذا. أول ما جت قالوا تفضل معانا النظارة، موضوعك كبير أنت، ويحولونها النيابة، تحقيق واعترافات وكذا وكذا. شلون؟ يعني أبيكم تخيلون معي، وأنا عارف أنكم ممكن تتهمون الأم، وفي منكم يقول لا مو الأم. التحقيق مع الأم كشف صدمة مو بس حق رجال الأمن، صدمة حق كل شخص سمع فيها القصة هذه. يا بنت الحلال تكلمي، من اللي ضرب البنت ما طاحت من السلم، والآثار اللي فيها الرضوض والضربات والآثار القديمة والحروق في السجائر هذه مستحيل لأنها سقطت من السلم. تكلمي. قالت لا مو صحيح، احجزوها لمدة 4 أيام بالمخفر، مو راضية تتكلم. بعد 4 أيام الأم انهارت، قالت أنا بعترف على كل شيء. أنا واحد من الربع يعني كان ماسك القضية، يقول لي أبو طلال أول يومين كانت إذا دخلت علينا المخفر إحنا يعني تخنقنا العبرة، ودنا نبكي معاها بصراحة، نتأثر جدا. تعرف يا أبو طلال طفلة وهذه يعني تعرف الموضوع جدا حزين. يقول لكن لما حجزناها 4 أيام وقالت أنا بعترف، يقول انقلبت شيطان 180 درجة. الله أكبر. قال لي والله يا أبو طلال يوم اعترفت، يقول ما صدقت. يقول كذا شخص وكذا محقق وكذا ضابط مباحث يحقق معاها ما يصدق الكلام اللي قاعد يقوله.
قالوا لها اعترفي أنت اللي ضربتيها؟ قالت لا، أنا فعلا سابقا كنت أضربها، لكن اللي ضربها هذا صديقي. أوكي، منو صديقك هذا؟ قالوا لها تكلمي، قولي لنا شنو القصة. قالت أنا بعد ما تطلقت وصرت وحيدة وعشت في بيتي في القصور اللي يسمونها مبارك الكبير، تعرفت على شاب. الأم طبعا مواليد 91، وتعرفت على واحد شباب كويتي مواليد 93. شلة دمار، تعاطي ومسكرات ومسخرة، حسبي الله ونعم الوكيل. ضيعت البنت بروحاتها وجياتها للأماكن الخراب، والبنت هذه الطفلة تشوف شوف العين البلاوي اللي قاعد تسويها أمها مع صديقها. في يوم من الأيام، في يوم الواقع اللي حصلت قبل البلاغ اللي هي اتصلت على العمليات، حصلت القصة. شنو القصة؟ كانت طالعة مع رفيجها في سيارة، والولد هذا كان مأجر له الظاهر ستروفان أو سيارة كبيرة، وطالع مع صديقته، وهذه جايبة بنتها معاها. البنت كانت تستخدمها كغطاء، يعني مثلا لما تطلع بالشارع ويروحون أماكن برية، لو يدخل عليهم مثلا رجل أمن ولا شرطة ويشوفهم، راح يشوف مرة ورجال ومعاهم طفلة، يقول هذول عائلة يعني. لكن لما يشوف مرة ورجال راح يوقفهم، يقولون أعطوني هوياتكم، أبى أتأكد ليش واقفين بالأماكن هذه. فكانت تستخدم بنتها كغطاء. لكن شنو مشكلة البنت؟ سبحان الله، البنت عمرها 5 سنوات، لكن حاسة بالوضع اللي أمها عايشته. البنت كل ما تطلع الأم مع هذا الزفت حشاكم صاحبها، البنت تقعد تبكي متضايقة، ما تحب تشوف رقعة وجهها. البنت هذه أصبحت بالنسبة حق الرجل هذا صديق الأم إنها مصدر إزعاج، ما تخليه يعني ماخذ راحته ومستمتع مع السلتوحة، فكان يتضايق منها. لكن الظاهر إنه يمون كثير على الأم، فقام يعتدي بالضرب على الطفلة. يا ريت إن الأم تزعل ولا قالت شيء، لا الأم كانت تساعده. توقعوا ليش؟ لما سألوها ليش كان يعتدي عليها بالضرب؟ لما يعتدي عليها بالضرب راح تزيد هم خالصين الحين من قضية ان انت اصلا يعني سفلة والرجل هذا اسفل منك، لكن ليش كان يعتدي عليها بالضرب لما كانت تبكي؟ يعني اذا اعتدى عليها راح تسكت؟ لا، اكيد راح تزيد. قالت ايه نعم صح، وهذا هو الهدف. شلون يعني؟ فهميني. شوفوا الحقارة، شوفوا هالناس اللي ما عندها لا ذمة ولا ضمير. تقول لما كان يعتدي على بنتي بالضرب، فالبنت تقعد تبكي من كل قلبها، 5 دقايق تتعب من البكي وترد تنام، واحنا نقعد ناخذ راحتنا. وذاك اليوم اعتدى عليها بالضرب كالعادة، وسكتت البنت، واحنا اخذنا راحتنا بالسيارة. شوفوا الزبالة حشاكم. لكن بعد ما خلاص اتفقنا اني انا امشي ويرجع عندي سيارتي اللي كنت موقفتها عند احد الجمعيات، قعدت يعني بصحي بنتي مو راضية تقعد، لكن حاولت فيها وهو كذلك صديقي حاول، اكتشفنا انها ماتت. يا سلام، بهالسهولة؟ قالت اي نعم. وبعدين سويتي؟ قالت لا. قلت له خلاص انت روح علشان ما تتوهق. ما شاء الله، لا وفية انت والله، انك يعني صراحة ما شاء الله عليك. ايش سويتي؟ قالت انا قلت له روح علشان ما تتورط. فقمت وشلت بنتي وحطيتها في سيارتي وهي ميتة، وراحت فيها الى بيتها في منطقة مبارك الكبير بالقصور، وحطت البنت تحت السلم، وقامت واتصلت على العمليات وقالت لهم ان بنتي طاحت من السلم وما قاعدة تتنفس. ولما وصلوا رجال الإسعاف حاولوا فيها، لكن اكتشفوا ان البنت
أصلا جثة هامدة، الله يرحمها ويغفر لها وإن شاء الله من طيور الجنة، وإن شاء الله أنت والكلب اللي معاك إن شاء الله حطب جهنم. يا ربي يا ربي تاخذ حق هالبنت يا ربي. ماكم بالطويلة، باعترافات الأم أنها اعتدت عليها أكثر من مرة. اسألوها سؤال، قالوا لها زين الحين هذا اللي حصل واعتدى عليها بالضرب وماتت، لكن في آثار قديمة. قالت نعم، كل فترة كل ما نطلع كان النظام أنه يعتدي عليها بالضرب علشان تبكي، وبعد ما تشبع من البكي تسكت من نفسها وتنام. ما شاء الله. زين شلون كان يحرق جسدها في السجائر؟ قالت احنا علشان نخوفها، وهو قال لي هالطريقة هذه، قال لي عشان أخوفها، فأخذ مرة سيجارة ولعها وحرق فيها إيد البنت. فمن يومها البنت هذه بس يقول لها ترى أحرق إيدك بالسيجارة تخاف. لذلك كان يعني كل فترة وفترة يقوم يحرقها بالسيجارة علشان البنت يعني ما تنسى الألم اللي تحصله من هالسيجارة هذه. قالوا خلاص اوكي، وين صديقك هذا؟ ألقوا القبض عليه، ققوا معاه، تعال يبا هذه الطفلة شلون تسوي فيها كذي وشلون كذا، حسبي الله عليك. قال لا ترى هذا كله تشجيع من أمها. شلون تشجيع؟ أمها تبي تاخذ راحتها والبنت هذه مزعجة، وكانت تقول لي طقها عادي، يسوي فيها كذا، أنا كنت أدبها لها يعني. وبعدين وبالآخر مرة أنا عصبت لأن كنا طالعين وطول الطريق هي تصارخ، وكنا صافطين سيارة في أحد الأماكن اللي يعني الظلمة كذي، نبي أخذ راحتي مع الحقيرة، فالبنت قاعدة تصارخ، نحاول نسكتها لين عاد عصبت أنا، طفرت وقمت كفختها طراقات وطراقات وكذا، يعني كفوف كذا، لين اسكتت عاد من نفسها. فأنا ما كنت متوقع أنها راح تموت، يعني كانت تحرضني بصراحة. قالوا له ما في مشكلة، حولوهم للمحاكمة. الأم ملعونة الخير، والرجل هذا صاحب الشهوة القاتلة، حسبي الله ونعم الوكيل. في أول جلسة حكمت المحكمة على الرجل والمرأة بالقتل إعدام شنقا. وفي الجلسة الثانية اللي حصلت في 2018 أيدت محكمة الاستئناف حكم الإعدام على الشاب والأم بالإعدام كذلك، لكن في محكمة التمييز تم تخفيض حكم الإعدام على الأم ليصبح 10 سنوات. أما الرجل هذا تم تأكيد وتأييد حكم الإعدام فيه. وإن شاء الله راح يعني إن شاء الله راح أكون أول شخص يحضر إعدام هالشخص الحقير، وإن شاء الله يوصل له الفيديو، لأن أنا عرفت أن في بعضهم بالسجون عندهم يعني يقدر يسمع فيديوهات كذا، فأتمنى إذا يسمع إن شاء الله راح ننتظر محاكمتك وإعدامك. والأم إن شاء الله أنك ما تهنين في حياتك، وإذا مت إن شاء الله نار جهنم تنتظرك. هذه نهاية سالفتنا، وفي أمان الله، مع السلامة.